تخيل أن 40,000 مقاتل يقفون خلف أسوار شاهقة، والسيوف تتلألأ عطشا للدماء، والمسلمون يتساقطون واحدا تلو الآخر. ثم فجأة يخرج رجل نحيل الجسد مغطى بالغبار والدماء، وينطق بجملة صدمت الجميع. قال: احملوني فوق التروس وإلقوني وحدي داخل الحديقة. لم يكن مجنونا، ولم يكن يبحث عن الموت، بل كان رجلا لو أقسم على الله لأبره. فمن هو هذا الرجل الذي فتحت بجسده أبواب النصر؟ وكيف أصبح اسمه من أعظم أسماء الشجاعة في تاريخ الإسلام؟ في زمن كانت فيه الجيوش تقاس بعدد رجالها، ظهر رجل كانت أمة كاملة ترى فيه جيشا بمفرده. لم يكن طويلا ولا ضخما، ولم يكن يحمل هيئة الأبطال الذين تصنعهم الأساطير، بل كان رجلا نحيلا أشعث الشعر بسيط الهيئة، حتى إن من يراه لأول مرة قد لا يلتفت إليه. لكن ما إن تبدأ المعركة حتى يتحول هذا الرجل إلى إعصار لا يقف في طريقه شيء. إنه البراء بن مالك رضي الله عنه. ولد البراء في المدينة المنورة في بيت امتلأ بالإيمان منذ الأيام الأولى للإسلام، وكان أخوه هو الصحابي الجليل أنس بن مالك رضي الله عنه، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن بينما عرف أنس بالعلم والحكمة والرواية، كان البراء قصة مختلفة تماما. كان قلبه معلقا بشيء واحد: الجهاد في سبيل الله، وكان يشتاق إلى الشهادة كما يشتاق العطشان إلى الماء. حتى إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يقول: لا تستعمل البراء على جيش، ليس لأنه لا يثق به، بل لأنه كان يعلم أن البراء يقتحم أخطر الأماكن بلا تردد، وكأن الموت لا يعني له شيئا. مرت السنوات، ثم جاءت اللحظة التي اهتزت فيها الجزيرة العربية كلها. قبائل ترتد عن الإسلام، ومدعو النبوة يظهرون في كل مكان، وفي مقدمتهم أخطرهم جميعا مسيلمة الكذاب. عندها اندلعت حروب الردة، وهناك بدأ اسم البراء يسطع كالنار في الظلام. كان إذا اشتدت المعركة بحث الناس عنه، فحيث يوجد البراء يوجد أخطر موضع في ساحة القتال. ثم جاءت معركة اليمامة، المعركة التي كادت تغير مجرى التاريخ الإسلامي كله. كان جيش مسيلمة ضخما، ومقاتلوه يقاتلون قتال اليائس الذي لا يملك ما يخسره. وفي الساعات الأولى من القتال بدأت صفوف المسلمين تتزعزع، وسقط عدد كبير من الصحابة وحفظة للقرآن، وانتشر القلق في القلوب، بل إن بعض الناس ظنوا أن الهزيمة أصبحت قريبة. لكن وسط ذلك الجحيم كان هناك رجل واحد يندفع إلى الأمام بلا توقف: البراء بن مالك. كان يقاتل وكأنه لا يرى أحدا حوله، يضرب يمينا ويضرب يسارا، ويقتحم الصفوف وحده، حتى بدا كأنه جيش كامل يتحرك بين آلاف المقاتلين. ومع استمرار القتال شعر أتباع مسيلمة بالخطر، فانسحبوا إلى حصن ضخم تحيط به جدران شاهقة، حديقة عظيمة تحولت إلى قلعة للموت، وأغلقوا أبوابها بإحكام. ثم بدأوا يمطرون المسلمين بالسهام من الداخل. توقفت الهجمات وتزايدت الخسائر، وبدأ فتح الحديقة مستحيلا. مرت الساعات والمسلمون عاجزون عن اقتحامها، حتى خرج البراء فجأة من بين الصفوف. كان جسده مغطى بالجراح، لكن عينيه كانتا تشتعلان بعزيمة لا توصف. نظر إلى المقاتلين وقال: احملوني على ترس، ثم ارفعوني بالرماح وألقوني داخل الحديقة. ساد الصمت. الجميع ظن أنه يمزح، لكن البراء كان جادا. كان يعلم أنه قد لا يعود حيا، ومع ذلك لم يتردد لحظة واحدة. اجتمع الرجال حوله، رفعوه فوق الترس، ثم ارتفعت الرماح، وفي لحظة تاريخية حبست الأنفاس. انطلق البراء في الهواء، وسقط وحده داخل الحديقة وسط آلاف المقاتلين. تخيل المشهد: رجل واحد بين آلاف الأعداء. لكن ما حدث بعد ذلك كان أشبه بالمعجزة. نهض البراء فور سقوطه واستل سيفه، ثم اندفع يقاتل بكل ما أوتي من قوة. السيوف تنهال عليه، والرماح تحاصره، والسهام تخترق جسده، لكنه لم يتوقف.
كان يعرف أن لديه مهمة واحدة فقط. فتح الباب، قاتل وتقدم وسقط، ثم نهض حتى وصل أخيرا إلى البوابة، وهناك بكل ما بقي لديه من قوة فتح الباب. وفي اللحظة التي انفتحت فيها الأبواب اندفع المسلمون إلى الداخل كالسيل الجارف، وتحولت الهزيمة المحتملة إلى نصر عظيم، وسقطت آخر آمال مسيلمة الكذاب. أما البراء، قيل إن فيه أكثر من 80 جرحا بين ضربة وطعنة وسهم، حتى ظن الناس أنه لن ينجو، لكن الله كتب له الحياة، لأن موعده الحقيقي لم يكن قد حان بعد. وكان للبراء سر آخر، لم يكن الناس يعجبون بشجاعته فقط، بل كانوا يعجبون بعلاقته العجيبة بالله. كان الصحابة يعرفون أن دعاءه مستجاب، وأن يقينه بالله لا يتزعزع. وفي إحدى المعارك اشتد القتال على المسلمين، فضاقت بهم الأرض بما رحبت، فقالوا: يا براء، أقسم على ربك. فرفع يديه إلى السماء وقال: اللهم أمنحنا أكتافهم وألحقني بنبيك. وكانت كلمات خرجت من قلب صادق. فما هي إلا ساعات حتى انتصر المسلمون، وبقي الشطر الثاني من الدعاء ينتظر موعده. ومرت السنوات، والبراء لا يزال يقتحم الصفوف الأولى، ولا يزال يبحث عن الشهادة. لا يريد مالا ولا منصبا ولا شهرة، كان يريد شيئا واحدا فقط: أن يلقى الله وهو راض عنه. ثم جاءت معركة تستر، وهناك في أكثر المواقع خطرا كان البراء كعادته في المقدمة، حيث تتطاير السهام، وحيث يفر كثير من الرجال، وحيث يقف الشجعان فقط. قاتل البراء حتى آخر لحظة، ثم سقط أخيرا، لكن هذه المرة لم ينهض. لقد جاء الموعد الذي انتظره سنوات طويلة، واستجاب الله دعاءه الأخير، فلحق بالنبي صلى الله عليه وسلم شهيدا. وهكذا انتهت رحلة الرجل الذي لم يكن يهاب الموت، الرجل الذي فتح أبواب النصر بجسده، الرجل الذي عاش مؤمنا بأن ما عند الله أعظم من كل شيء في الدنيا. لقد علمنا البراء بن مالك أن الشجاعة الحقيقية ليست قوة الجسد، بل قوة اليقين، وأن الإنسان قد يبدو صغيرا في أعين الناس، لكن صدقه مع الله قد يجعله أعظم من جيش كامل. فكم من قوي نسيه التاريخ، وكم من مخلص خلد الله اسمه إلى يوم القيامة. رحم الله البراء بن مالك، الرجل الذي اقتحم أبواب الموت في الدنيا ليدخل أبواب الجنة في الآخرة. ليست البطولة في أن تعيش طويلا، بل في أن تعيش من أجل قضية عظيمة. فالبراء بن مالك لم يترك قصورا ولا أموالا، لكنه ترك أثرا ما زال يضيء صفحات التاريخ بعد أكثر من 14 قرنا. فاسأل نفسك اليوم: ما الأثر الذي ستتركه أنت بعد رحيلك؟ إذا أعجبتك القصة اكتب الحمد لله، ولا تنسى الاشتراك في القناة، لأن القصة القادمة سوف تهز كيانك.